يلزمنا عمر إضافي لنسيان هذه السنوات التي قضيناها بزمن لا يشبهنا، بغابة دخلناها طيورا وخرجنا منها حطابين. يلزمنا قلوب أكبر لتتسع لكل هذا الأذى والكثير من الإيمان والدعاء والتأمل لنسيان كل ما مررنا به. يلا السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. عارفه راسي غبت عليكم، البعض يكون نساني وكاين شي تعاليق تتفكروني مساكن، تقولوا لي فين مشيتي فين مشيتي. ها انا في الجديد اختكم. ها علاش غبرات، ها علاش غبرات. كدايرين بعدا؟ كما كتشوفوا كنحيد داكشي حيت غادي نحيدو من هنا في العروبية، من هنا. دابا هاد الفيديو كنمونطيه دابا، انا راه هنا في المدينة، مشيت من لهيه بديك البلاصة فين دوزنا احلى ايام صراحة زوينة. المهم قدر الله وما شاء فعل. هاد المعنى ديالهم واي حاجة صوتها بيدي كنحيدها، نشوفوا هما شنو غيديروا من ورانا. خليت لهم بلاصة كيما جيت لقيتها خليتها، اي حاجة غادي نحيدها هنا في هذا الفيديو كما كتشوفوا، اي حاجة درناها جديدة غادي نحيدها. سمحوا لي حدايا مبرزه ديال مصطفى، غتكونوا توحشتوه. المهم ذكريات زوينة دوزنا هنا احسن ايام. كبرنا الدراري شوية بعدا، داروا الصحة ديالهم السولف ديالهم بصراحة، ولاو تبارك الله ما شاء الله. العروبية زوينة، خاصها تكون عندك الامكانيات وتكون عندك الطوموبيل، الدراري تكرفصوا صافي. حيدنا من داكشي. ما جيت هنايا كنقول لكم كنوريكم التلفازه حتى هي غنحيدوها صافي. حنا راه خلينا تما، انا هنايا في المدينة الدار خوات ولات خراب، كان زوين، كنا عطينا حياة. هذا الشراء ديالهم حطيتو لهم تما، كنا عطينا حياة راه سنين ومنين سنين يا خاوية. وجينا سكننا قالك لا ما تسكنوش سيدي، صافي خليناها عليهم. كاين الله شي ذكريات زوينة الصراحة. ايوا نتمنى تشاهدوا الفيديو كامل، جيت نطلع عليكم وصافي. المهم سمحوا لي حيت غبرت عليكم. احسن الكشاش كنتمنى لي الفيديوهات. شو البيكالا اللي عقلت عليها، يا سلام والله الا البيكالا تنفاتني باش ما تيكونش موسى. كنجيو انا الدراري بيها كنركبوا البيكالات وكنرجعوا. هذا الدراري بصراحة صبروا معانا حتى هما عام دابا سكننا. ياه ايوا ايام هاد الفران باش عقلت عليه، كنا بنينا انا وموسى. شحال صعيبة تهدم شي حاجة بنيتيها بيديك، لكن ما نخليش ليهم، قلت انا ما نخلي لهم والو. الا كان عندهم شي دراع يبنيو فران، يبنيو داكشي اللي درنا يديروه حتى هما، ما يلقاوش كلشي واجد، كلشي واجد. عقلتو هنايا كان الباب، حيدنا الباب، ناوش لكم الدار كي ولات، حيدنا كاع داكشي كاع درنا حيدناه. الباب كان هنايا ها هو. ايوا هانتوما معايا، شجعوا اختكم التعاليق، الاصدقاء ديالي بانوا في التعاليق، بانوا راه توحشتكم والله، توحشت التعاليق ديالكم. سمحوا لي راه ما بقاش، راه قليل باش ندخل اليوتيوب. كنسلم عليكم، كندخل عندكم الفيديوهات ديالكم. ايوا ها امي انا ديالي هادي اللي غندي المدينة، شي خليته في البيت ديالنا وشي عطيت لجارتي صراحة عطيتها، هادو غنديهم البيت. والمعينات الفران لبان لكم، هاد المعلقين حيدتهم حتى هما. وانتم معايا، وسمحوا لي الا طولت عليكم. تهلاو في راسكم، مع السلامة.